الدواء ديال القميله، اللي عنده القميله في الجديان واللي عنده القميله في الخرزان هي الدواء. اللي بغى يداوي زرع الفلاحة دواء الربيع، راه كاين الدواء ديال الربيع الفلاحة. الربيعه الدواء ديال الخرطال ديال الفول، الدواء ديال الخرطال ديال الزرع والقرعه والقزبر والسلاطه والقناريه، الدواء ديال القميله. اللي عنده القميله في الجديان واللي عنده القميله في الخرزان هي الدواء. اللي بغى يداوي زرع الفلاحة دواء الربيع، راه كاين الدواء ديال الربيع الفلاحة. الربيعه الدواء ديال الخرطال ديال الفول، الدواء ديال الخرطال ديال الزرع والقرعه والقزبر والسلاطه والقناريه، الدواء ديال القميله. اللي عنده القميله في الجديان واللي عنده القميله في الخرزان هي الدواء. الدواء ديال القميله. اللي عنده القميله في الجديان واللي عنده القميله في الخرزان هي الدواء. اللي بغى يداوي.